عسلامة الناس الكل، معاكم شهاب الزويغي وهذه مومي مايند كالعادة. اليوم فقرة اي تي مايند، واليوم باش نعملو اون سيري دي فيديو كونسيرنون لا باز دو دوني. دونك حبيت نبدا الباز دو دوني من اولها ابارتيغ دو زيرو، منها تكون ريفيزيون ليكم انتوما وتكون عبارة على ريزومي دونك دو كور خفيف، سورتو اذا كان كل فيديو ما تفوتش ل10 دقائق. وان غرو نتصور باش نوصل نسكر الباز دوني يمكن في 5 6 فيديو غون ماكس. دونك اون غرو نجم نقولو في ساعة من زمان تكون كونت معناتها عندك اون ريزومي دو لا باز دو دوني. وحبيت نبداها من الزيرو حتى للجماعة اللي معناتها من التروازيام وجايين للباك، ولا حتى اللي مش متمكنين من الباز دو دوني بالكدا، ولا حتى اللي ما عندوش حتى فكرة على الباز دو دوني كماتير. دونك يفهم الحكاية هذيا شنو. دونك شنو هو باز دو دوني؟ بديت الحكاية من الأول وقت اللي جا بدا ستوكاج دي انفورماسيون بالبابي، دونك لي زارشيف. دونك نشوفوا هوني معانا في البيسي. دونك من الاول كان عندي لي بابي، من بعد جاو لي بيسي، دونك ولا عندي لي فيشي. مي هل لي مويان دو ستوكاج دي انفورماسيون هذوما مشكلتهم عندهم دي انكونفينيون. On cite par exemple la possibilité de perdre les données، تنجم ورقة تضيع، تنجم دوسيي يمشي ما تلقاشو، دونك فيشي تنجم تفسخ كيف ما تعرفش عليه. دونك البيرد دو طون لور دو سيزي دي دوني، دونك اكيد معناتها برشا تضيع وقت في كتيبة ولا بكتيبة بالستيلو. Le temps de consultation et de recherche peut être trop long زاد. difficulté de modification، دونك جاو قالوا لازمنا دونك سوليوشن تمكنني من اني نلم لي دوني وفي نفس الوقت نتخلص من لي انكونفينيون تاع لي فيشي ونتاع ميم لي ريجستر هذوكم اللي هما لي بابي. دونك جاو قالوا برا نعملوا ماذا حاجه نسميوها اون باز دو دوني، بالعربيه اسمها قاعده البيانات. قاعده البيانات هذاك السامبول نتاعها كيف ما تراو فيه دونك هون. دونك جاو قالوا الوغ نعملو une base de données. شنو هي هالباز دو دوني هذيا؟ معناتها comment on peut définir une base de données. donc يسألك في الباك يقولك définir une base de données، il faut citer la définition suivante. donc définition تقولك une base de données c'est une collection de données structurées relatives à un ou plusieurs domaines du monde réel. اش معناتها الكلام هذايا؟ معناتها الباز دو دوني نتاعي عبارة على مجموعة من المعطيات. المعطيات هذوما منظمين ومربوطين ببعضهم وعندهم علاقة بحاجة في الموند ريال نتاعنا، مثلا كيف par exemple base de données liée à la gestion par exemple de location des voitures مثلا، ou bien une base de données liée par exemple je sais pas à un magasin etc. donc لازم يكون الباز دوني نتاعك مربوطة بحاجة معينة. دونك هذه الديفينيسيون تاع الباز. وتوا باش نسيتيو لي زافونتاج نتاع الباز دو دوني. دونك يسالك لي زافونتاج للباز هذوما لازم تكون حافظهم وعارفهم. 7 افونتاجات لازم تبدا بلوتو 5 افونتاج لازم تكون حافظهم وعارف. لي زافونتاج هما لا سنتراليزاسيون، لانديبوندونس entre données et programmes، l'intégration des liaisons entre les données، l'intégrité des données ou le partage des données. 5 avantages. برشا حس. alors دونك في دونك نبداو باش نحكيو عليهم دونك بالكعب ونحاولوا نفهموهم. لا سنتراليزاسيون الوغ شنو هي؟ دونك لي دوني نتاعو الكل موجودين في ستركتور واحده بركه، ستركتور دو ستوكاج سنترال. ستركتور دو ستوكاج سنترال هذايا تنجم تكون باغ اكزومبل ان سيرفور. السيرفور يقول قايل هو شنو؟ سي ان بي سي تو سامبلومون مي تري بويسون بارابور للي بي سي نتاعنا هذوما العاديين. اش معناتها تري بويسون؟ معناتها يخدم 7 sur 7، يخدم 24 sur 24 وعنده دي كاركتيرستيك تري بويسونت. دونك ويكون ينجم يكون حتى سيرفر عبارة على بيت كاملة هكايا تكون هي السيرفر نتاعك، وبيان تلقاها بيوت ميم با اذا كان بالطبيعة لي دوني نتاعك يكونوا برشا. دونك السيرفر عبارة على بي سي اسي بويسون نحط فيه انا لي دوني نتاعي ويكون اكسيسيبل par tout le monde. La centralisation, c'est que les données sont regroupées dans une seule structure اللي هي السيرفر نتاعنا مثلا. donc هذيك avantage مهمة برشا. l'indépendance entre données et programmes. اش معناتها l'indépendance؟ قالك peu importe les programmes que vous utilisez, vous pouvez
pouvez utiliser et manipuler les données de votre BD. ايش معناتها الكلام هذا؟ معناها ببساطة شديدة مثال أنا عندي par exemple des fichiers .doc ما يتحلوا كان بالوورد، عندي دي fichiers .bas ما يتحلوا كان باسكال، عندي دي fichiers je sais pas Excel ou peu importe ما يتحلوا كان باللوسيل فلاني. Donc في الباز دو دوني لافونتاج نتاعو انه لي دوني سون انديبوندامون دي بروغرام، ماهمنيش في مش مربوط بروغرام معين باش تنجم انت تاكسيدي لي زانفورماسيون نتاعك. دونك هذا ايش معناتها لانديبوندونس اونتر دوني اي بروغرام. L'intégration des liaisons entre les données ايش معناها؟ قال لك existence des liaisons، دونك كيف ما اسمها واضح existence des liaisons entre les données au sein de la BD. نلقاو لي دوني نتاعنا ديما مربوطين ببعضهم، ديما فما دي ليزون اونتر لي دوني نتاعي. حكايه الليزون هذايا تنشوفوها اون ديتاي وقت اللي نزيدو نقدمو شويه في الكور. الانتيغريتي دي دوني اش معناها؟ سي لاسيورونس دو لا كوهيرونس او بيان لوموجينيتي او نقولو احنا لا فاليديتي دي دوني غراس ان انسومبل دي ريغل. يكون عندي ان انسومبل دي ريغل باش نشوفوهم زاده بالتفصيل يضمنوا لي سلامه و الكوهيرونس هذه لوموجينيتي نتاع لي دوني. اخر افونتاج هي البارتاج دي دوني، possibilité d'accès en même temps aux mêmes données. نجم ناكسيدي قلنا لي دوني نتاعي سون سونتراليزي موجودين في ستركتور سونترال اللي هي السيرفور و سون اكسيسيبل en même temps ويكونوا كلهم معناتها نفس لي زوتيليزاتور الكل ينجموا ياكسيديو للميم دوني. دونك اكسيسيبل ميم دوني اي ميم طون، دونك هذيك ميم دوني عندي و اكسيسيبل par tout le monde، donc accès multiple للباز دو دوني نتاعي. دونك هذوما لي 5 افونتاج لازمك تبدا تفهمهم مليح، لازمك تبدا حافظ لي ديفينيسيون. ينجم يجيك اكزرسيس في الباك يقول لك يسيتي لك باغ اكزومبل كيلكو ديفينيسيون ويقول لك شنو هو لافونتاج هذايا شنو اسمها، تولي انت يعطيك ديفينيسيون يقول لك العكس، معناتها يعطيك ديفينيسيون يقول لك شنو اسم الحاجه لافونتاج هذيك، تولي انت تقول سنتراليزاسيون ولا انديبوندونس اونتر دوني اي بروغرام الى اخره. او بيان العكس معناتها دونك يعطيك التيرم لافونتاج اسم لافونتاج وانت تعطيه لا ديفينيسيون عباره على شنو بالضبط. دونك لازمكم تكونوا فاهمينهم وحافظينهم مليح. توا باش يجي سؤال لازم نجاوبوا عليه اللي هو بين طريقه، انا فهمت شنو معناتها باز دو دوني، توا بين طريقه باش نخلق هالباز دو دوني هذايا، باش نصنع هالباز دو دوني هذايا، وشنو ما لي موديل نتاع لي باز دو دوني اللي عندنا. دونك فوالا بوز صغيره ونرجعوا نكمل.